الناس كيجيو خصهم كيسقيوها يخليوها تصفى شويه في الطانيه من الا الحرايفيه، الحرايفيه اللي غير كطحن كيسقيوها. لا دوك ما كيسقيو واحد، تحيد من الحموضيه، تحيد من الماء، حيت هذاك الحما كيعطيها الدقريات، الا تعطلت في الماء كتكون فيها الدقريات، خصها تطحن وتسقى. Une bonne huile d'olive, c'est une huile d'olive extra vierge. C'est-à-dire qu'il y a des qualités diététiques et des qualités organoleptiques qui doivent répondre à des normes. Une des normes essentielles, c'est le degré d'acidité. C'est-à-dire qu'une huile d'olive de première qualité, si vous voulez, extra vierge, doit faire moins de 0,8 degrés d'acidité. اللجنه هذه تدوق وتقول ردي ما كاينش شي امور اللي هي لوتات المذاق. هذا المذاق بقى بكر خالص. Au Maroc, on préfère une huile d'olive plutôt intense, hein, c'est-à-dire qui a un goût assez prononcé de l'huile d'olive. Parce que au Maroc, on est habitué traditionnellement dans nos campagnes à goûter cette huile d'olive qui vient de la Masra et qui a un goût parfois un petit peu excessif de l'huile et qui n'est pas toujours de très bonne qualité. إذن هنا تنسولوا هذه اللجنة، تنقول لها دابا ملي هاد الحاجة ملوتات هاد المذاق واش كاين مميزات خاصة؟ تقول لك هي هادي اللي جاية من هاد المنطقة دقناها ولقينا فيها بعض الأمور. كاين اللي تيكون فيها مذاق ديال الخرشوف، كاين مذاق القوق، مذاق ديال اللوز، مذاق ديال المطيشة ديال الربيع. كل منطقة تقدر تكون عندها خاصية ذوقية، وهذه الخاصية الذوقية تتميز على حساب القيمة ديال الفاكهة اللي فيها، المر والحاد، كذلك المواصفات ديال لي زاروم سبيسيفيك باش نتكلموا بهم، النكهات الخاصة اللي ممكن تنتج على التأقلم ديال صنف معين في منطقة معينة. الزيت ديال تيوتشي ضما فيها واحد المجموعة ديال المواصفات، لأن من خير اللون ديالها كنلقاو على أن اللون ديالها هو لون ذهبي، يعني مع بصيص من الخضرار، كنلقاو بانه يعني فاكهي، وكنلقاو كذلك يعني في التذوق ديالو انه فيه مطيشه والقوق، يعني في النكهه ديالو. يكون في علمكم بانه التذوق او تحديد الصفات الذوقيه ديال زيت الزيتون اللي تكون منتجه في واحد المنطقه متميزه تكون من الضروريات في دفتر التحملات ديال تسميه المنشا او لي سين ديستينكتيف دو كاليتي. ابتداء من 2005 وحنا كنشتغلوا على اعداد دفتر التحملات اللي اشتغل تقريبا واحد 3 سنين، يعني من 2005 حتى ل 2008. 2008 تم الاعداد ديالو، وفي 2009 يعني وبالضبط يعني في 9 يناير 2009 تم تقديم دفتر التحملات، يعني طلب ديال الحصول على هاد التسميه ذات المنشأ المحمي لزيت الزيتون تيوتشي ضما.
كنجنيو حنا الزيتون ديالنا كاين اللجنه اللي كتجتمع وكتدير واحد الجدوله، يعني قبل ما كدير هذيك الجدوله كتخرج لهذوك الضيعات وكتاخذ واحد الكميه ديال الزيت من كل ديال الزيتون ديال الثمار ديال الزيتون من كل ضيعه، وكدير ما يسمى بدراسه مؤشر النضج، يعني البحيره اللي طابت كنسبقوها واللي مازال ما طابت كنتليوها. لانه الزيتون اللي كنطحنوا حنا كيكون فيه شويه ديال الخضر، شي شويه ديال الصفار، شي شويه ديال الفيولي، شي شويه ديال الكحال الى اخره. كاين واحد الخريط هو اللي كيعطي هاد اللون ديال الذهبي ومع بصيص من الخضره. اذا هاد المساله هي كتعطي الجوده. الزيتون اللي مجروحه ولا اللي مضروبه كتحيد كتجي غير ديك الزيتونه اللي صاينه وكيدار في صندوق ديال البلاستيك. ما تنديروش حنا في الخناشي، ما تنديروش في العرام، لان هادشي هو اللي كيخسر الزيتون. وكنهزوه نقلوه للمعصره في نفس اليوم. حنا كنطبقوا ديك المقوله ولا ديك المثله الشعبيه اللي كيقولوا الفلاحه من الشجره للحجره. ملي كندخلوا عاوتاني للمعصره، حنا المعصره ديالنا يعني فيها لينوكس ما فيهاش الحديد نهائيا، لان الحديد كيأثر سلبا وكيعطي واحد يعني كيولي الزيت ماشي هو هذاك ما مزيان شيء. الطحنه كتستغرق ساعات المكنه فاش كطيب هذيك العجنه. علاش؟ لان الراحه ديالنا كدور غير بواحد غير بشويه، غير الدوره بحال الدوره ديال الجمل، يعني ماشي بالزربه، لانه من الا كانت الطحنه يعني الراحه كدور بالزربه بمعنى هذيك درجه الحراره كترتفع، وحنا درجه الحراره ما خصهاش تفوت 22 درجه. حنا كنطحنوا بالبارد. وكذلك ملي كتم العمليه ديال الطحين كيتم نقلها، لانه كذلك في واحد الصهاريج صغيره ديال الانوكس للمكابس، وتقريبا المكبس واحد ساعتين لما كان ما كان فوتوها شيء، لانه عندها مختبر على مستوى مختبر صغير على مستوى التعاونيه، وكنشوفوا درجه الحموضه اللي خصها ما تتجاوز شيء 0.4، تكون قل من 0.4 او تساوي 0.4. ديك الساعه ملي كتبان لنا الزيت بانها راه في المواصفات ديالنا، ديك الساعه كنعبئوها في قنينات ديال الجاج ديال من فئه 500 مليلتر، يعني نص سيترو. On disait généralement qu'on plantait un olivier et que la récolte, ça serait pour les enfants. C'est-à-dire qu'il allait mettre longtemps à produire. Oui, ça c'était vrai, parce que l'olivier, malheureusement, très souvent, on le reléguait comme l'arbre des terrains les moins faciles à cultiver. Donc on le mettait dans des sols qui étaient pauvres, on le mettait dans des endroits difficiles. Donc il fallait attendre 7, 8 ans, parfois 10 ans, pour avoir les premiers fruits. Si on prend maintenant la nouvelle oléiculture, eh bien, quand on plante un olivier maintenant dans de bonnes conditions, eh bien, au bout de la troisième année, on a les premiers fruits, et à la quatrième année, on a la première récolte. Je pense que le plus important à noter, c'est de ce passage-là d'une culture, d'une olivrée de cuette vers une olivrée de rente. Donc on est passé des petits producteurs qui faisaient de l'huile pour l'autoconsommation à l'installation des olivrées modernes pour effectivement attaquer à la fois le marché national et le marché international. Depuis une dizaine d'années, se développe une oléiculture de rente, une oléiculture moderne, avec des plantations qui vont jusqu'à 1000-1600 arbres à l'hectare, alors que dans la tradition, l'olivier, c'est aux environs de 100 arbres à l'hectare.
Donc on augmente les densités de plantation avec des variétés appropriées, c'est-à-dire des variétés qui ont un faible développement. D'où l'introduction de ces variétés nouvelles, qui sont Arbequin, Koroniki, etc., qui constituent l'essentiel des vergers modernes que nous avons actuellement. Donc ces vergers nécessitent bien sûr des soins d'entretien particuliers. Ils sont irrigués avec des systèmes d'irrigation économiseurs d'eau, en particulier le goutte-à-goutte, avec des irrigations fertilisantes. Les techniques de récolte qui sont faites par des machines, bien souvent, comme les anciennes machines à vendanger. Donc nous avons là la naissance d'une oléiculture moderne de rente au niveau du Maroc. منطقة عين توسطات تابعة لإقليم الحاجب منطقة مكناس جهة مكناس معروفة سيرتو بالمنطقة ديال سايس اللي كتشد الناحية ديال فاس مكناس منطقة ديال الجبال شوية ديال خنيفرة وإفران وهاد المنطقة ديال الصفرو هادي منطقة معروفة عليها بالزيتون الخاصية ديال الأكثرية هي زيت الزيتون الظاهره اللي ولات جديده وهي بحال ديالنا حنا هذه وهي المعامل ديال اللي موجوده في الضيعات وهي اللي كانت هذه باش كنوصلوا للجوده انك تلقى الضيعه عندنا المعمل ديالها وهذه ظاهره عندنا هنا في المنطقه عندنا واحد على ما كنظن كانت هذه 10 سنين ما كانت حتى جوج ديال الماركات ديال الزيتون ديال الزيت اليوم كاين شي 16 ماركه وكل ما كدير ماركه كدير المعمل ديالها علاش كنديروا المعمل داخل الضيعه وهو الزيت كل ما ربحت الفتره ما بين التحيه ديال الزيتون وباش تدخلها المعمل حنا دابا كنمشيو في اللي عندنا الاكثريه كنوصلوا 4 ساعات ما خصناش نفوتوا اكثر من 4 ساعات باش نبقى في لاكاليتي هادشي باش كناخذوا لاكاليتي اكسترا فيرج كتسمع بها واخا الاكسترا فيرج توليري جيسكا 0.8% داسيديتي حنا كنوصلوا ل 0.2 0.15 الزيت اكسترا فيرج يمكن لها تبقى في لاكاليتي اكسترا فيرج مدة سنتين ولكن دون دي كونديسيون ستوكاج وهو دار في لي سيتيرن اون انوكس ما يكونش لوكسيداسيون ما يكونش الريح يفو سوفيد دار دون دي تمبيراتور امبيونت تبقى في لا تمبيراتور ديالها ما خصهاش تدوز عليها الصيف في الحراره هنا كيوصلوا ل 45 الحراره ما خصهاش توصل عليها ديك الحراره وفي البرد ما خصهاش تهبط الحراره على 18 دوغري من بعد ما يدار في لا ميزون بوتي ما دارش في لي بوتي دو بلاستيك لان البلاستيك كيما ما كيخليش لا ميم كاليتي خصها دار في دي بوتي دو انفير ولي بوتي انفير يكونوا باللون مغلوق ما يكونش لون كلير باش ما تدوش عاوتاني الكونتاكت مع الضو كيما بغا يكون وداخل هاد المعامل الجديده كاين جوج اشكالات كاين مول دو فاز وتروا فاز حنا هنا كنسموه بالدو فاز وهو كيسيون ديال ليكولوجي عندنا هنا في المعمل ديالنا عندنا لو سيكل كومبلي يا با دو جيرو جي زيرو كل حاجه خرجت من المعمل والا كتستعمل من المرج ما كاينش كيخرج داك الماء كيولي تسقى كيسقيو به كيخرج داك الفيتور كيولي يتخدم كومبوست كيولي كا اونغري فير ايكولوجيك للزيتون وهو لو روجي زيرو ما عندناش
bien évidemment, pour promouvoir l'huile, il faut d'abord avoir une huile de qualité. Et ça, à mon avis, le grand enjeu. Donc, il faut un grand effort en matière de développement de production des huiles de qualité, mais aussi il faut sensibiliser le consommateur marocain sur l'intérêt de la consommation d'huile d'olive au niveau, je dirais, pour la santé, mais aussi pour, je dirais, toute l'économie derrière. Chose curieuse, c'est que au Maroc, la consommation d'huile d'olive est un des pays de la Méditerranée le plus faible. Nous consommons au Maroc 2 kg d'huile d'olive par tête d'habitant et par an. Alors qu'en Italie, on en consomme 10. En Espagne, on en consomme 10 ou 11. En Grèce, on en consomme jusqu'à 20 kg par tête d'habitant et par an. وبقات عنده داك الفكره زيت الزيتون راه كتبع بالبيدون ولو فات باش يجيبها بالبيدون ما تيقش مع من يجيبها راه ما كيشريش كيمشي يجري الاخرى عاديه ويمشي بحالها هذاك خصو يعرفوا الناس بانه واحد القانون خارج من هذه كنظن 96 باش خرج القانون راه ممنوع باش تبع داك الزيت اون براك بالبيدون قانون راه باين التطبيق ديالو ما كاينش 90% ديال الزيت اليوم كيتباع بداك البيدون